السلام عليكم، مرحبا بكم في واحد الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله ندير واحد التلبية ديال واحد الاخ اللي قال لنا ورينا المرافق اللي كاينين قرابين لهاد رياض السلام. كما تشوف، اول مرفق هو المسجد، يعني مسجد ديال معروف، هذا المسجد ديال البيضة ديال السبتي معروف. ثاني حاجة هو الحمام، وهذا ها هو en face معاه. يعني هذا الحمام هذا ماشي حمام عادي، راه حمام تركي، وفيه تا واحد القاعة ديال الرياضه. الناس اللي تيبغيو يديروا الرياضة يديروا الاشتراك، هما مديرين هذاك الشيء اشتراك. المهم وفيه تا la piscine وهذوك الالات ديال. بالنسبة هنا راه كاينه مدرسه دا عثمان بن عفان، يعني مدرسه ابتدائية en face مع المشروع. يعني تقريبا هادو ربما الحويجات البساط اللي تيحتاجهم اي شخص. باش نوريكم ال pharmacien، الحوانت، راه منين غادي يتحل المشروع اصلا الحوانت غادي يوليو في المشروع، فهمتي؟ دابا ما عاد باقي المشروع ما تسكنش، راه لا يمكن ان الحوانت يجيو يعمروا، فهمتي؟ اصلا باقي واحد شوية ما عطاوهمش. دابا هنا راه عرفتي شحال ديال الساكنة غادي تجي هنا. كما تشوفوا الخضرة هنايا، راه كاين واحد السوق اللي هي في البيضاء. يعني نحاولوا نوريكم pharmacien، راه نقطعوا لها نوريكم pharmacien اللي اقرب pharmacien هنايا مع اخوان. هذه ال pharmacien، صيدلية جوهرة الحبيب، ها هي. شوف، ما كاينش واحد شوية en face معاه. راه اليوم الحد عرفتو راه تتكون permanence عاوتاني، permanence، فهمتي؟ شارع عبد القادر الصحراوي راه فيه كلشي، شارع عبد القادر الصحراوي فيه كلشي، اغلبية شارع عبد القادر الصحراوي. هادي تقريبا هي اللي مزيانه. كاينه صيدلية ابو زيد، يعني هادي شوية بعيده، كاينه في تقريبا شارع بحي السدري تقريبا. هادشي اللي كاين اخوان. حنا مازال غادي نطلعوا نوريكم عاوتاني شي حويجات اخرين. يعني هادو تندوي لكم على شي حويجات اللي بساط اللي تيحتاجهم الانسان يعني في اليوم ديالو: مسجد ضروري، حمام، بلاصة ديال الرياضه، وعاوتاني كاينه الجرده. انا نمشيو للجرده عاوتاني. الناس تشوفوا، هذه هي المدرسة الابتدائية عثمان بن عفان en face مع المشروع، ها هي قريبه للمشروع. مازال نطلعوا شارع عبد القادر الصحراوي، كاين جوج مدارس في الشارع، مدرسة إيسلي ومدرسة 20 غشت. 20 غشت إعدادية، إيسلي ابتدائية. مازال غادي نمشيو هذا هو الشطر الثاني ديال. غنمشيو عاوتاني لحي الرحمة اللي فيها بزاف ديال، يعني بزاف ديال المدارس ال privé زعما. شوفوا، هذه هي الجردة ديال 20 غشت، وهنا كاين واحد الحضانة وروض الأطفال في الجردة en face. يعني الناس اللي باغيين يحطوا ولادهم راه ما كاينش مشكل، راه كاينه هاد الجمعية هادي، وكاينه هاد الجرده حتى هي راه غادي يديروا ليها اعاده تاهيل. احنا غادي نمشيو دابا للشارع نوريكم المدارس اللي كاينين في الشارع، وندوز عاوتاني هنا نوريكم الحوايج اللي كاينين. هادشي اللي كاين، وهادي راه غادي تطلق ان شاء الله من ورا رمضان هاد الجرده ان شاء الله. يعني غتكون واحد الحاجة زوينة واضافه لهاد رياض السلام وكاع هاد المناطق اللي كاينين، المسيره تاع ثلاثه، هاد الاحياء كاملين. المهم دابا وصلنا لشارع عبد القادر الصحراوي، كما تشوفوا هذه هي الجرده، ها هما رياض السلام من وراها. وهنا راه كاينه مدرسه ابتدائية ايسليه هذه، وكاينه الاعدادية ديال 20 غشت، وراه كاينين شي مدارس اخرين من وراء هذا المشروع هذا اللي باقي، يعني البلاصة باقي ما تفتحاش، ما يمكنش لينا ندخلوا لهذوك البلايص، ولكن حنا تنوريوكم البلايص كاملين. دابا غادي نضربوا ال demi-tour وغادي نتجهوا لهذا الاتجاه. pharmacien دكاله عاوتاني راه هي فين كاين الشيخ، يعني كاينين جميع المرافق. دكاله راه معروفه، راه من الصيدليات اللي تيبقاو ديما تتلقى عندهم الدواء، وتتلقى تيبقاو حالين حتى بعض الخطرات تيبقاو حالين حتى ل 11. يعني ديما هما في ايامات ال permanence تلقاهم دايرين permanence حيت جايين في الشارع. انا نوريها لكم منين نوصل لها. صيدلية دكاله راه في شارع عبد القادر الصحراوي، راه. دابا حنا قد ما اتجهنا جهة المنزه غادي نلقاو جميع المرافق اللي تنقلبوا عليهم، منهم الابناك، منهم Cash Plus، Wafacash. يعني غادي نمشيو حتى لل feu rouge ونوريكم هذاك الشيء. الناس اللي بغاو يدوزوا permis، سيارات التعليم، يعني كلشي موجود هنايا الصراحه. هادشي اللي كاين يا اخوان. هنا بالنسبة يا اخوان راه باقي ما وصلناش لل feu rouge، يعني في هذه البلاصة هذه هما رياض السلام فين تيبانو. وهنايا في المسيرة راه كاين هنا، لا دخلتي من هذه البلاصة هنايا راه كاين واحد السوق، السوق ديال الخضر، يعني سوق تيعمر الصباح. هادشي اللي كاين، يعني راه كاين هنايا منين تقدى ومنين دير، باش كاين السوق ديال المسيرة اللي لتحت، ولكن هذا افضل الناس اللي ما باغينش يمشيو للسوق الاخر. فيه الحوت، فيه كلشي، فيه حتى الجزار اللي باغي يتقدى، والمنزه حتى هو راه فيه كلشي. وصلنا لل feu rouge. ال feu rouge هنايا جميع اي حاجة ديال الابناك ولا ديال هذا الشيء ديال Wafacash كاين هنا. Wafacash هذاك البريد كاش. وهنايا في الدورة en face مع هذيك واحد المدرسة كاين Cash Plus، و Cash Plus موجود بزاف. المهم القهاوي هنا كلشي موجود، المنزه فيه كلشي، فيه BIM، فيه ابناك كاملين، يعني BMCE راهي BMCE، يعني Bank of Africa دابا حيت بدل سميه، فيه الشعبي، فيه تجاري وفا بنك، فيه السياس، يعني كامل تمشي حتى لل station كله هاد البلاصة كاملة ابناك. وهنايا حي الرحمة اللي معروف بالمدارس الخاصه. ها هما واحد المدرسة خاصه، الدور مع الدورة كاين واحد المدرسة خاصه. حي الرحمة كامل مدارس خاصين، يعني الناس اللي باغي يدخلوا وليداتهم. المركز ديال التحاليل حتى هو، الله يجيب الشفاء لاي واحد، راه معروف هنايا هذا ديال l'analyse. هادشي اللي كاين يا اخوان. و les cafés راه موجودين، هاد الكافي راك تريح فيها نيت راه مزيان صراحه. كافيات هنا زوينين، كاينين شي كافيات شبابيين، يعني تدخل فيهم بلاصة ال prise، فيهم فهمتي، فيهم connexion مجهده صراحة نيت. كنت كيما تشوفوا هاد BMCE. المهم هذا حنا ما غاديش نمشيو حتى الاخر، ندورو من هنايا. المهم الاخوان راه المنزه في كل شيء، والانسان منين غادي يسكن راه غادي يبدا يتعلم ويبدا يعرف المناطق ويبدا يعرف البلايص، يبدا هو تيعرف شي بلاصة كاع احسن من هادشي اللي وريتكم انا، حيت كاينين شي بلايص اخرين ولكن ما يمكنش لك توري هداكشي كامل حيت صعيب. كاين هنايا واحد ال pâtisserie، ولكن ماشي بالضرورة انك تجي حتى لهنا، يعني من بعد تقدر تفتح نيت في هذاك المشروع هو اللي pâtisserie. هادشي اللي كاين، يعني راه المشروع انه بالاول تيكون واحد شوية محدود. وهنا BIM كاينه من ورا هاد، كاين هاد ال terrain هذا ها قاع مغطاس. كاين هو هنايا في هاد اش كاين السوق هنايا ديال البيضه. هادشي اللي كاين اخوان. الجزار هذاك الشارع كامل عامر، ما غاديش نقدروا ندخلوا منه حيت فيه السوق، فيه سوق كبير. هادشي اللي كاين. السوق على اليمين، على اليسار ديالنا يعني نمشي شي العطار كما تشوفوا. هذه ثانوية المقدس التأهيلية. ها هو كاين هنا السوق. وواحد الحاجة باش تعرفوا، ها انتم ها الشيء الا بقيتي غادي نخرجوا لهذيك البلاصة اللي كنا فيها، اللي راه المشروع نيت تيبان من هنا، يعني غير تتقطع ال chantier تقدر تجي للمنزل direct. راه الحمام اللي وريتكم في البدايه. وهنا هاد الشارع فيه كلشي، فيه اي حاجة بغيتي. الناس ديال 5 دراهم، صحاب ديك العطاره، الجزاره، يعني كلشي كاين، مقاهي، صحاب التليفونات، صحاب الالومنيوم. نيت هادو مصايب عندهم واحد الباب، الله عمرها دار واحد الدراري. هنا داك الشيء ديال الصالون، هنا الحلاقة ديال الدراري، هذا حلاق. سير بقى جي غادي نخرجو. ها هو كما تيبان، ها هو مشروع رياض السلام. يعني هاد الشارع راه فيه كلشي، يعني الناس كاع ما يكون عنده واحد التخوف. الناس اللي عزيز عليهم الماكلة ديال السريعه، وهذا راه كاين الصراحه، تا هو عنده ماكله زوينه. هذا تيبيع la dinde وداك الشيء، يعني ديال la dinde، خبز ليها، يعني الخبز. الجزار هنايا على اليمين ديالنا. نبقاو غادي، الا بقينا غاديين في هاد الشارع راه فيه كلشي. الدروغلي، حق الدروغلي هو اللي قلت لكم. يعني المنزه من اكثر الاحياء رقيا هنايا في مولاي رشيد. ما تحقروش، واخا تيبان لك الصباغه ديالو بحال ما هكاك، راه غالي هنايا وساكنين فيه الناس اللي لكم، راه غالي وكاينه الجودة هنا. راه قال لي السيد تصور ان الجودة اللي كاينه هنا كاينه كاع في شي احياء اكثر من في الدار البيضاء. شوف من المشروع، شوف شحال خلى ديال التيسير، يعني شوف خلى ال chantier، يعني كون كان شي واحد اخر ما يخليش هاد ال chantier كاع، يستغلو يديرو appartement. ولكن هاد المشروع من افضل المشاريع اللي كاينين في هاد المنطقة ديال مولاي رشيد. وراه هنا راه كاين الثمن ابتداء من 46 مليون باش شاري الناس هنا، وهذا راه عاودوا لهم الصباغه هنا. المنزه اصلا راه كلها مطوقه كاميرات، انت الا بغيتي تحط طوموبيل هنايا راه ما تلقاش مشكل. شي الحوايج ديال الدراري الصغار، الحوايج، فهمتي. الارقام هذا راه اقرب واحد كاع لهاد المشروع ديال الرياض السريع. هاي كافي هادو كاع ما تهضر عليهم موجودين، كما تيقولوا المصريين على افا من يشيل. وهنا وصلنا لكم الاخوان، هذا راه حمام تركيا، وفيه قلت لكم فيه واحد البلاصة ديال الرياضة وفيه la piscine، يعني الناس ولا النساء اللي تيبغيو يديروا الرياضة راه قريب لكم بزاف. الجامع بقى من اللور. احنا كملنا لكم الجولة، احنا وصلنا عاوتاني الشطر الثاني ديالهم، وراه هو فينا هو. يعني هاد الشارع هذا الا مشيتو معاه راه غادي تلقاو جميع الحوايج، وهادشي اللي بينت لكم راه غير واحد شوية، ومن بعد الانسان راه تيبدا يعرف هو راسو شي حوايج اللي قرب من هادشي اللي عطيتكم انا، فهمت؟ هادشي اللي كاين اخوان. بالنسبة عاوتاني الناس transport المدينة 62 من شارع عبد القادر الصحراوي راه تيدوز من هنا، راه البلاكه ديالو في الدورة، يعني ها هي البلاكه ديالو هنايا، غتلقى بلاكه مديره en face مع هذيك، شي يقولوا لي، هذيك الصيدلية ديال دكاله، en face معها كاين هذاك راه تيدي هو حتى للمدينة، تيديك هو بالضبط terminus ديالو كاين في مولاي يوسف، يعني المستشفى، يعني في شارع مولاي يوسف، المستشفى ديال مولاي يوسف. يا هادشي اللي كاين اخوان، نتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم ووضح لكم على المرافق اللي كاينين هنايا حدا رياض السلام، ولا هذوك المشاريع اللي حدايا، يعني بحال ابراج سيتي والناس اللي غادي تسكن في هذه المنطقة. هادشي اللي كاين، المنزه راه معروف، راه فيه كلشي. وهذا راه الشطر الثاني، راه يلاه في الساس دابا. هادشي اللي كاين، اللهم يسر.